على جال دراهم خويا، واحد صغير حاب يكون المستقبل تاعو، كل واحد كيفاش تخمم تاعو. هما درك شغل في السعودية وفي بلاد العربية، شغل هادو كيما السعودية دبي فيها دراهم كثر على l'Europe صاحبي. بالك ما كاش ضغط بزاف. ما كاش الضغط، كاينه la liberté، كون المستقبل تاعو. يقدروا يكونوا رواحهم، يقدروا يوليو عندهم niveau كيما تاع l'Europe وعادي خلاص، شوية اجتهاد شوية روح رياضية normal تصلح. يا اخو احنا نتمنى لهم النجاح وان شاء الله، ما نكذبش عليك يروح على جال دراهم ولا يروح على جال مصالح، هذيك ربي يعاونه. ما شكيش تولي كيما تاع l'Europe. Les supporters ما يعملوا ستاد منا، ما ماشي كيما تاع اوروبا كاع، ما تشبهلاش كاع. صح خويا، في la période هذه الاخرى راني نشوف les joueurs كل صح يروحوا يلعبوا في السعودية. انا حساب ما فهمتش، ما يروحوا على جال الصوارد، يحبوا الصوارد. هو كاين sport بصح الاكثرية على الصوارد. هما شغل حابين يديروا كيما l'Europe، فهمتي، حابين يرجعوها عندهم. بصح والله يا خويا حاجة احنا نشوفوا كيما كريستيانو، كيما بنزيما، ميسي، ما فهمتش انا على يلعبوا في السعودية على حساب دراهم، واقيلا انا هكا بانت لي هما على دراهم. هما ما كانش projet، لو كان كاين projet ريحوا في كيسموه في l'Europe، راك فاهم، في اسبانيا ومنا، على يمشوا السعودية. السعودية دراهم، كل شيء دراهم، هذه هي الدراهم، هاد الناس تبع دراهم المادة اخويا. بالتالي لا ما يتبعوهوش، كل واحد وال niveau نتاعه، راك فاهمني، كل واحد وال niveau نتاعه. السعودية و l'Europe وكيسموه كيما niveau تاع l'Algérie وتاع السعودية ماشي كيف كيف، تاع السعودية وتاع l'Europe ماشي كيف كيف، كل واحد وكيفاش. خاطرش fin carrière تاع ميسي وتاع كريستيانو normalement là c'est bon، فات l'âge تاعهم، باينة باللي يشوف فاهم. إيه، هي يروحوا للسعودية باين باللي ال championnat تاعهم هابطة شوية، باين باللي يروحوا على جال دراهم، الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième، تسمى دوك الدوري السعودي هذا ما فيش نقولوا شغل ما فيش دراهم بزاف، les championnats تاعهم ماشي غاليين، تسمى باينة بلي على جال دراهم. يطلع شوية مادام جابوا les stars، les joueurs كبار كيما رونالدو وفيرمينيو والاخر، باين باللي يطلع، يولوا يتبعوها شوية، تولي عندها المتابعة.